سمحوا لنا الشباب كنعتذروا المشكل ديال الكونيكسيون داكشي فوق الجهد. بون أه... بالنسبه للناس اللي راهم معنا كيتبعوا اللايف، دونك سمحوا لنا ناخذ غير واحد الدقيقه غير باش يرجعوا الناس يتبعوا معنا. صلاح، وي. وي تفضل اخويا، الميكروفون راه عندك. داكوغ. دونك كنا كنهضروا على هذه المساله ديال الكونفينمون، ديال الحجر الصحي. دونك المساله ببساطه انه خصنا نحاولوا نستغلوا ماكسيموم الوقت، حيت دابا ما عمرك ما غادي تلقى واحد واحد لي سيركونستانس بحال هكا، انه يكون عندك شي فيش ديال الوقت ويكون كل شيء حابس، ويكون عندك كونيكسيون، وتكون جالس في الدار وستابل اكسيتيرا، وما يكونش عندك تبرزات بزاف وديكونسونطراسيون. هذه هي اهم صديق. سي اون فاز تري امبورطونت اللي تقدر تدوز بها باش تقدر ديفلوبي لي سوفت سكيلز ديالك. لي سوفت سكيلز ديالك يعني خصك ما امكن تحاول تاكسبلواتي لو طون باش تعلم لو ماكسيموم دي شوز. الوغ البروبليم ديال بزاف كنقولوا ديال لا راه عندي بزاف ديال لي سوفت سكيلز وسي با لا بين انني نعاود نزيد نديفلوبي ايتترا. سا سي فو. سي كو اي واحد الى بيزوان دو ميتر ا جور لي زانفورماسيون ديالو، اي واحد الى بيزوان دو ميتر ا جور لي سكيلز ديالو، سادير تو سكي سافوار فير، تو سكي لونغاج، تو سكي ماشا. نقدروا نتعلموا بزاف ديال الحوايج في انترنت، وخصنا فريمون ما نضيعوش الوقت. كاين بزاف ديال لي شين اللي aujourd'hui proposent un contenu très intéressant كي دي كور ايتترا. الدراري اللي ما كانش عندهم الوقت مثلا انهم يتسيرتيفيو فيسبوك بلو برينت، جوجل بارتنرز، جوجل اناليتيكس ايتترا، tous ces outils là aujourd'hui ils sont à la disposition de tout le monde. Ils peuvent passer des tests et tout باش يقدروا باش زعما يحاولوا يتسيرتيفياو في هاد لا بيريود، باسكو ما عمرك ما غادي تلقى واحد لا بيريود بحال هادي. جو نو بونس با ان توكا كتوقع مره في 100 عام. دونك راه وقعات دايوغ في ديك كومون يسابيل هذه 100 طون، هذه واحد 100 عام كانت واحد سكون ابيل لو فيروس اسبانيول. واه كان عنده واحد السميه لا غريب اسبانيول غريب اسبانيول. اللي كانت جات في 1918. وكانت كان فريمون بزاف ديال الناس ماتوا. جو بونس كانوا ماتوا شي 50 مليون واحد في العالم. مهم. دونك كل ما 100 كانش عام الويب كتجي هذاك واحد الوقت. اللعيبه بحال هكا اللي كتحبس شي شويش الكره الارضيه في لافونسمون ديالها. جو بونس كو سي عاوتاني دان بوين دو في انفيرونمون ايتترا سي امبورطون، باسكو سانسيرمون دابا الا شفت واحد لي زاناليز كانوا داروا على لونفيرونمون اي تو، فريمون الكره الارضيه ارتاحت شويه من داك الشيء ديال tout ce qui est pollution, tout ce qui est تلوث et tout. vraiment genre حتى داك لاكوش ديال الاوزون اي تو عاود بدات كتبرا شويه، او لو بول ديال لو نور ولا لو بول سود ولا حتى هما ايزون كومونسي ا ريبروندر لا في نورمال اي تو. دونك هادشي مزيان ليكو سيستيم، enfin c'est-à-dire du point de vue écologique c'est très très important. ولكن هذا سا نوبيش كو حنايا خاصنا نكسبلوتيو في هاد لا بيريود هادي باش نحاولوا ما امكن اننا نديفلوبيو لي سوفت سكيلز او ماكسيموم. صلاح، صلاح اسمح لي وي. كتسمعني. دونك بما ان تكلمت على هذه القضيه ديال الفورماسيون، انا كنسبق لي لوحت شحال من مرات كنلوح يعني سواء يعني دي ليان ديال لي فورماسيون في اليوديمي ولا ميم لي فورماسيون اوفيسيال من عند لي سيت. باش تقدر تنصح الناس دابا اللي مستعد انه مثلا يدير فورماسيون. بون نتكلموا على لي فورماسيون اللي هما غراتويت بين قوسين، مجانيه، ومن بعد نشوفوا حتى لي فورماسيون اللي هما بايونت باش تقدر تنصح الناس صراحه انايا ديجيتال. باش هذه المساله ديال لا فورماسيون الي تري تري امبورطونت، حيت دابا سي اون بون كيستيون. انا بزاف ديال الناس باغ اكزومبل سور فيسبوك ولا كيسولوني كيقول لي انا راه باغي نتعلم ولا شنو هي لا سورس ديال لا فورماسيون. فاش تحاول تقلب على لا سورس ديال لا فورماسيون حاول ما امكن تمشي لوريجين ديال لا فورماسيون. اولا حنا باش كنخدموا شنو هما لي سكيلز اللي غنحتاجوا في الماركتينغ ديجيتال؟ غادي نحتاجوا لي سكيلز ديال لي كانو داكيزيسيون اللي هما فيسبوك، انستغرام، تيك توك، جوجل، سناب شات، ويز، يوتيوب، الريفيرونسمون، ويز سيو. بلوتو، واتساب ايتترا. هادو هما لي كانو داكيزيسيون اللي كنستعملوا كثر. دونك الا بغيتي ديفلوبي لي سكيلز ديالك خاصك تمشي لوريجين. لوريجين هي كنمشي مثلا جوجل عندها 5 ولا 6 ديال لي برودوي اوجوردي اللي جونغ البرودوي ديال الادز اللي هما السيرش والديسبلاي واليوتيوب ويونيفرسال ابليكيشنز والشوبينغ
و اتسيتيرا. دونك هاد لي زابليكاسيون هادو كاملين كاين واحد لي موديول كاينين في جوجل اكسيد ولا جوجل بارتنرز، تقدر تدخل وتتعلم فريمون. كاين واحد لي كور اوديو فيزوال اتسيتيرا، جونغ فريمون تقدر تمشي دو ا زد وتتعلم من هذوك المسائل هذوك كاملين. وتقدر سورتو دوز لي تيست، لي تيست باش تقدر تسيرتيفيا في جوجل كي سموها جوجل بيزكس جو بونس. وكاين عاوتاني جوجل اناليتيكس، وكاين جوجل ادز، وكاين موبايل، وكاين كاين واحد العشره ديال لي سيرتيفيكاسيون بلوز او موان اللي فريمون اللي تقدر جونغ تشوفهم ايتترا. دونك هاد المساله ديال لا سورس مهمه بزاف. انا صراحه جو ريكوموند بوكو انني نمشي لا سورس. المساله الثانيه اللي هي فيسبوك. فيسبوك عنده واحد اليونيفرسيتي اللي سميتها فيسبوك بلو برينت، كلشي كيعرفها. هاد فيسبوك بلو برينت فيها فريمون تو لي كور من كاع لي برودوي ديال فيسبوك. فيسبوك كما كتعرفوا عنده 4 ديال لي برودوي، عنده فيسبوك، انستغرام، ماسنجر، واودينس نيتورك. اودينس نيتورك هو واحد النيتورك ديال فيسبوك اللي داخل فيه بزاف ديال لي بابليشرز اللي هما بحال تيك توك، بحال انغامي، بحال اي جي بلس، بحال الجزيره، بحال اسي دو سويت. دونك فريمون كاين بزاف ديال لي كانون اللي داخلين في هذه المساله ديال كما يسابيل ديال اودينس نيتورك. نتورك. دونك في فيسبوك بلو برينت، لونيفرسيتي فيسبوك بلو برينت عندها واحد لي كور، كاين واحد الكلوسير فيه اكثر من 400 كور، وتقدر دوز ان تيست بلون. Une fois que tu as le test blanc, tu feras ce que tu es bien et tout, tu peux postuler pour un test officiel وباش تسيرتيفيا في فيسبوك بلو برينت. باسكو مهمه بزاف انك تسيرتيفيا في فيسبوك بلو برينت، سورتو بور الدراري اللي بغاو يديروا الماركتينغ ديجيتال وبغاو يبداو يبوستوليو لي زابيل دوفر، ولا بغاو يبوستوليو لعند دي سوسيتي يخدموا معاهم، ولا لو فات انك تبريزونتي لاجونس اون طونك اجونس سيرتيفي اون جوجل بارتنرز ولا اجونس سيرتيفي فيسبوك بلو برينت. سا دون بوكو دو فالور، كتعطي لا فالور بزاف لاجونس ديالك. دونك سي تري امبورطون انك تمشي في هذه المساله هذه ديال كومون يسابيل ديال لا سيرتيفيكاسيون. بالنسبه كاين للسيرتيفيكاسيون في بزاف البلو برينت صلاح، بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، $150 كتكلف. وي. دونك وي مهمه بزاف هذه المساله ديال فيسبوك بلو برينت. دونك حتى هي خاصنا نحاولوا ما امكن اننا نشوفوها. وكاين دوطخ بلاتفورم اللي هما عاطين لي كور ديالهم ايتترا. في يوديمي الدراري كيبارطاجيو لي كوبون، كيبارطاجيو لي كور غراتويتمون. بالنسبه لشوبيفاي ايغالمون راه كاين بزاف ديال لي كور ديال شوبيفاي. زعما غير ندخل غير لاشين ديال لايف هاشتاغ غتلقى بزاف ديال لي زاستوس. دقيقه صلاح دقيقه الله يخليك. نعم. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش مثلا اللي بحال مثلا بالنسبه لجوجل راه عندهم لورن ديجيتال، عندهم واحد السيت ديالهم ديال جوجل. دونك كيعلمك الماركتينغ ديجيتال في لو سيت ديالهم ديريكتومون. راه عندهم شي 40 ساعه تقريبا، 40 ساعه في دي موديول والى اخره. انا غادي نعطيكم اللين دابا، راه باللغه بالعربيه، غادي نلوحوه هنا في اللايف. ها هو راه كنت ديجا لحتو دابا واحد شويه، شوفوه، دخلوا وتسجلوا. راه كاين تما اون سيري ديال مجموعه ديال الدورات اللي عندها علاقه بالماركتينغ ديجيتال. دخلوا في هذا اللين اللي لحتو دابا وشوفوه. بالنسبه للفيسبوك بلو برينت غادي تكتبوا فيسبوك بلو برينت. بالنسبه احنا ديجا تكلمنا عليه ماشي مره ماشي جوج، ولكن باسكو تكلمت عليها صلاح نلوحوا نكتبوه حتى للناس اللي اول مره يسمعوا به. فيسبوك بلو برينت صافي. كتبوها بحال هكذا في جوجل، غادي يخرجكم ياخذكم ديريكتومون للسيت ديال جوجل ديال فيسبوك يا ربي. ديريكتومون فين كاين لي فورماسيون. كاين تكلمت على جوجل بارتنرز. جوجل بارتنرز ها هي اللي كتبتها. واكسيد ياك صلاح. اكزاكتومون جوجل اكسيد. جوجل اكسيد كتكتب اكسي جوجل باش اكس سي او دي. سي او دي. فوالا اكسيد. فوالا اكسيد هي هذه. دونك راه حنا كتبناهم. خذوهم كوم دي كما كنقولوا كوم دي مو كلي. وفاش يسالي اللايف دخلوا لي سيت وشوفوا. حاولوا انه بما انه هذا الوقت كاين كما قال صلاح متوفر دابا هذه الفتره ديال الحظر الصحي. الله يلطف، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يلطف بنا. راها مزيانه من واحد الناحيه، رب ضاره نافعه كيف كيقولوا. يعني تبروفيتي، حاول انك تستغل هذه المده مزيان وتتعلم له ماكسيموم ديال السكيلز. سيرتو مثلا بالنسبه للناس المهتمين بالديجيتال، اللي بغاو يتعلموا. المهم بحقيقه هادشي اللي كنتكلموا عليه كامل راه تقريبا كله متعلق بالديجيتال. فما تضيعوش الوقت. واش كدير انت النهار كله؟ شنو كدير النهار كله؟ راه جالسين وصافي كتاكل تنعس. ديبلاسمون اونتر لي شومبر لا كويزين.
صافي. دونك يستغل الانسان الوقت ديالو، ولو باش يمشي يتفرج 10 د الافلام ولا في النهار يتفرج 10 ديال لي فيديو ويقلب على شي سيرتيفيكا كيف قال صلاح. سينو صلاح بالنسبه لي زيتابليسمون بريفي اللي كيديروا هاد لي فورماسيون، عندك شي فكره تقدر تنصح بها شي واحد بون تقدر نقول هذه بها الناس اللي كتطرح بزاف ديال شنو هما لي زيكول وشنو هما لي زونيفرسيتي اللي اللي كيديروا هاد كيديروها لي اونلاين؟ فورماسيون. اونلاين سانسيرمون دابا داكشي اللي غتعلمو في الديجيتال احسن بزاف من داكشي اللي غتعلمو في اليونيفرسيتي، باش نكونوا واضحين. باسكو انا جونسين في بوكو دونيفرسيتي ايتترا، و با مال دو فوا كنمشي كنلقى دراري اللي عندهم نيفو طالع بزاف فريمون وجالس كيقرا ماستر. علاش؟ باسكو il veut داك لو ديبلوم ديال داك لونيفرسيتي ولا ديال داك ليكول. اي سي تو افي ليجيتيم، زعما هاد المساله عاديه. دونك نون كاين بزاف ديال لي زيكول اونتر اوتر. كاين اaujourd'hui l'UR qui propose un master en marketing digital. كاين داك l'école, une autre école qui enfin l'école Hassania, ils ont également un master en marketing digital. Il y a également اونلاين يا صلاح، HEC. هادشي اونلاين ولا خصك تحضر لا بريزونس؟ هذا خويا سي كور دو سوار اي دو ويكاند. لا انا كنتكلم على دابا عندك الاونلاين، الام كنتكلم بي على اي في الاونلاين الماركتينغ بزاف. ديجيتال في سوب دوكو ديال مراكش، كنمشي كنقري فيه مره. دونك تا سوب دوكو كاين عندهم ان ام بي اي او ماركتينغ ديجيتال كاريمون. مهم. Il y a d'autres écoles qui proposent des licences, il y a des écoles qui proposent des diplômes de techniciens, etc. Donc vraiment, il y a des écoles aujourd'hui qui proposent ce type de certification. ولكن غير بالنسبه للسوفت سكيلز انا كنانسيست على لو فات انه لوتو فورماسيون غتعلمك اكثر من داكشي اللي غتعلم في ليكول. باغ كونتر اون سكي كونسيرن لو ديبلوم en tant que tel, le diplôme il est important انه يكون un diplôme de renommée. Donc oui, des écoles qui ont de très ou des universités qui ont des bons diplômes, des masters ou des MBA carrément. مزيانين انت هما سافا ايدي في لو فات انه تقدر تبوستولي. بالنسبه هادشي بالنسبه للناس اللي بيان سور باغيين يخدموا في دي زاجونس ولا بغاو يخدموا في دي سوسيتي ايتترا، ضروري خاصو يكون عندك بلوز او موان ديبلوم سورتو بور لي غروند سوسيتي. مازال بور لي زاجونس ولا حنا اون سون فو. انا غير جو فو جوست اون بيرسون اللي ميتريز ترافيك مانجمنت ويكون كيدير بزاف مزيان ديال الكونتنت مانجمنت ويدير الكوميونيتي مانجمنت مثلا، ويكون عنده دو بون كونيسونس في الويب، يكون يباس بوكو طون il est à jour, il est branché, etc. هذه pour moi c'est une bonne raison انك tu intègres une telle personne. ولكن زعما بالنسبه لي سوسيتي الكبار ضروري كيطلبوا لي ديبلوم ايتترا. بون غير انا علاش جاوبت على هذا السؤال باسكو فريمون جو ريسوا بوكو دو كيسيون دون سو سونس. بزاف ديال الدراري كيجي كيسول، فان بزاف ديال لو بوبليك كيجي كيقول لك اودي جو فو فير اون ايكول كيسكو تو مي ريكوموند، شنو هو ليكول اللي تنصحني بها، المدرسه اللي تنصحني بها. دونك انا بصراحه ما كاينش شي مدرسه اللي احسن من الاخرى بزاف ولا نيفو متقارب تقريبا. غير شنو هو كاملين تقريبا كي بريزونت enfin كي بروبوزيو اليوم دي ماستر او ماركتينغ ديجيتال. دونك صلاح راه ذكرت دي زيكزامبل. كاين سوب دوكو، كاين اتش اس سي، كاين اتش ام، كاين لي اس جي ا، كاين لو كومون يسابيل لوتر les SIG, il y a un master en marketing digital et les SIG également. Le NCG également, il propose des masters. Donc, il y a beaucoup d'écoles qui proposent ce type de formation. بالنسبه Donc, للاخ voilà. اللي كيسول، اسمح لي صلاح، بالنسبه للاخ اللي كيسول على اللي بغى يتعلم الفن البيع، واش كتكلم على البيع يعني اونلاين ولا بغيت تتكلم على البيع يعني دو فاس ا فاس؟ فهمت باش نكون واضحين. لكن الاونلاين راني نحس واحد اللين دابا ديال جوجل، في هذاك لي فورماسيون اللي كيدير جوجل بعدا في داك باللغه العربيه، راه فيه حتى يعني اساسيات التسويق الرقمي، فهمت؟ ولا دخلت الدورات التدريبيه غادي تلقى تما بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تستافد منهم. واليوم زعما اليوم كما كنقولوا حنا لا طوندونس يعني هي التوجه للديجيتال، فهمت؟ التوجه للديجيتال. فالى اسمح لي نعاود نلوح اللي مره اخرى، هذا اللي غادي نلوحو هو نفسه تقريبا اللي داز، غير فيه لا ليست ديال الدورات كلهم. شوف اخويا، دخل اخويا استمتع، فهمت؟ دخل اخويا لهنا واستافد، خذ لانفورماسيون من هنا. راه تبارك الله كيعطيو داكشي غراتويتمون، والناس اللي خبراء يعني راه ما تلقاش تخربيق تما كلها. داك الشيء راه ديال دي زيكسبير يعني خبراء. فوالا. دونك هذا بالنسبه لي فورماسيون. تفضل صلاح، الا عندك شي حاجه بغيت تضيفها في هذا لو بوين، سينو شوف Là, باش غادي c'est bon. تدوز ان دوزيام بوين. تفضل صلاح.
داكور دونك هذه بالنسبه للمساله ديال لا فورماسيون. دابا غادي ندخلوا للموضوع الاساسي، علاش درنا هذا اللايف هاشتاغ اللي هو الماركتينغ ديجيتال. كنت هضرت في لي زيبيزود اللي فاتوا على كومون يسابيل على لا استراتيجي ايتترا. هضرت على الكونسيبت ديال الماركتينغ ديجيتال، حاولت ما امكن بارطاجي معك لو كونسيبت فوندامونتال ديال الماركتينغ ديجيتال. دابا باش نهضروا كونكريتمون، tu as une agence ou là tu travailles en tant que freelancer ou بغيتي تبروبوزي لو سيرفيس ديالك على لي سوسيتي. مهم. الا بغيتي تبروبوزي لي سيرفيس ديالك على لي سوسيتي، خاصك اولا يكون عندك لا باز اللي هي باش تكومونيكي وباش تجيب داك لي جون ديجا. كتقدر تبازا على جوج ديال الحوايج، سواء كتبازا على البوشاوغي يعني الريزو ديالك كتنشر المعلومه وكتستنى ان الناس يعيطوا لك ايتترا، سوا سينون كتمشي بلو كانال ديجيتال يعني كتكري سيت ويب ديالك اللي فيه لي بريستاسيون، وكتكري اون باج فيسبوك ولا انستغرام ولا يوتيوب ولا لينكدين سورتو اللي كدير فيها لي بريستاسيون ديالك، وبار لا سويت كتبارطاجي هذوك لي بريستاسيون مع enfin que tu fais de la promotion ديال هذا ديال le contenu ديالك. automatiquement les gens ils vont te voir et ils vont te contacter. باسكو البوزوان كاين بزاف، هذا هو اللي بغيت نقصد. مهم. البوزوان كاين بزاف، فان كان بزاف ان توكا. مي لا اوجوردي افيك لو كونفينمون ايتترا بزاف ديال لي سوسيتي كيما قلت لكم باغيين يعاودوا اورغانيزيو. دونك لي دوموند ديال لي سيت ويب راه ما حابسينش فريمون. جو ريسوا بوكو دو دوموند دو كرياسيون دو سيت ويب اوجوردي، جونغ باش الناس اللي كيبغيو يكريو المواقع الالكترونيه ديالهم ايتترا. راه يا ان بوزوان، يا اون دوموند مونيمونتال. باسكو دابا عاد الناس لقات الوقت فوقاش تصاوب لي سيت ويب ديالها وتستركتوري لونتربريز ديالها وتعاود تورغانيزي لو لوجيسيال ديالها وتورغانيزي الورق ديالها. اون ا دو طون دونك اون بو اون بروفيتي بور اورغانيزي بوكو دو شوز، بوكو داسبي في لونتربريز ولا في لا ستارت اب ولا كذا. دونك سي لا ميم شوز بور فو. تقدر هذه المساله هذه ديال الوقت ولا ديال الكونفينمون انها تعاونك انك ديفلوبي لاجونس ديالك ولا لا ستارت اب ديالك اون جينيرال، باش تقدر تحاول ما امكن انك تماكسيميزي. c'est-à-dire tu dois être prêt pour l'étape ديال après le confinement. مور الحجر الصحي تكون واجد en matière soit en matière d'organisation interne ديال l'entreprise, soit en matière de soft skills كما قلت لك. les soft skills دونك هضرنا على هذوك لي فورماسيون. وكاين مساله اخرى ديال لا لونغ، مساله اخرى ديال لا لونغ باسكو جو ريسوا بوكو دو ريمارك دون سو سونس. كيوصلوني بزاف ديال لي كيسيون في هذه المساله ديال لا لونغ. كيقول لك اودي انا راه جو بارل با بيان فرونسي، ما عنديش مع الفرونسي، عندي مع لونغلي والعربيه. خويا اش غادي نقول لك، سي اون تري بون شوز لونغلي سورتو باش الا بغيتي تجيب بها دي بروجي ان انترناسيونال، يعني تخدم فريلانسر في اودي في كومون سابيل فريلانسر و سميت كيفاش سي محمد ولا سميتو هذاك اوديسك اوداسك. بدلو السميه. فريلانسر. أوديسك. فريلانسر. اسمح لي، راه عندنا الاذان حنا المغرب في وجده، الصوت راه واصل. ابورك. فوالا كنا نتكلموا على كاين اب وورك، كاين فايفر، كاين فريلانسر، كاع هادو دي السيت اللي كتخدم فيهم الفريلانس. اخويا صلاح مشاو لك السميات ديالهم. دونك هذا هو المساله ديال لا لونغ. قلت لك الى تري امبورطون الا بغيتي تخدم
على الانترناسيونال لونجلي مهمه بزاف الا بغيتي تخدم في المغرب الفرونسي باش نكونوا واضحين سورتو مع لي غران زونتربريز ولا ما يمكنش غادي انت ما كتهضر في الفرونسي وغادي يقدروا الاخر باسكو تو بو با انفاي دي زيميل ما تقدرش دير دي ريونيون ما تقدرش تعيط ما تقدرش فيكسي ان رونديفو دونك ضروري الفرونسي و بور لي جون زعما كي اون دي لاكون باسكو اجوردي سي اون استراتيجي تاع ليتا جونغ مشينا فيها ودابا كاين الناس اللي كيقول لك غادي تبدل بتات غادي نمشيو حنا ليكزامبل انجلو ساكسون ولا الموديل انجلوفون مي دابا بور لو مومون راه حنا في لو موديل فرانكوفون دونك خاصنا نتادابتاو dans le sens où on est obligé genre on peut en profiter d'abord d'ailleurs de la période de le confinement اننا نشوفوا الواحد يحاول améliorer les compétences ديالو linguistiques etc parce que c'est important ما علينا دونك باش نرجع للديجيتال توجور دونك بور لاجونس ainsi de suite هادو هما لي دو ميثود كيفاش تقدر دير لاكيزيسيون ديال لي كليون يعني تجيب دي كليون جداد لي كليون سي با لا بين دو فو رابلي ان كلشي محتاج الديجيتال سورتو في لا بيريود نورمال ماشي في لا بيريود ديال الكونفينمون مي في لا بيريود نورمال كلشي كيكون محتاج الديجيتال من اصغر لوكاسيون دو فواتور لاكبر ملتي ناسيونال كاينه في المغرب كلشي الا بزون دو سا دونك حنا محتاجين انه دي زاجونس اللي يخدموا مع دي نيفو ديفيرون هيتيروجين كاين اللي غادي يخدم مع لي زاجونس دو فواياج كاين اللي يخدم مع لي لوكاسيون دو فواتور كاين اللي غيخدم مع لي زاركتيكت كاين اللي يخدم مع لي دونتيست كاين اللي يخدم مع لي ميدسان كاين اللي يخدم مع لي فارماسي كاين اللي غيخدم مع لي زيكول بريفي كاين اللي يخدم مع les lycées qui les donc chacun il va se spécialiser peut-être dans un créneau là sinon غادي تكون انت خدام plusieurs créneaux عندك كليون هنا وكليون هنا وكليون هنا دونك هذا هو المساله اللي بغيت نقصد دابا باش نجيو للمساله بتاتخ الاخيره اللي غادي نهضر عليها واللي هي اللي اكثر اهميه في هادشي كامل اللي هو شنو نبيع كاسكو جو دوا فوندر شنو هو الماركتينغ ديجيتال كي كيدير يتباع tu vois genre انت كتعرف الماركتينغ ديجيتال وبغيتي تبيعو شنو غادي تبيع اكزاكتومون جونغ كيفاش غندير نبيعو دونك باش نجاوبك على هذا السؤال اليوم غادي نحاول انني نبريزونطي لك واحد لا بريزونطاسيون اللي انا كنبيع بها جونغ انا فاش كنمشي عند ان كليون ها كيفاش كنبريزونطي لا ريكومونداسيون هذه كتسمى اون ريكومونداسيون يعني فاش كتمشي عند ان كليون تبروبوزي عليه السيرفيس ديالك كدير اون ريكومونداسيون اللي هي اون بروبوزيسيون كوميرسيال ولا ان بيتش ولا كوكس مي سي اون بروبوزيسيون كوميرسيال كتقول له ودي راني اوديتيت ولا راني اناليزيت الخدمه ديالك وعرفتك شنو كدير سي تري امبورطون و aujourd'hui je te propose la solution suivante علاش باش تاوغمونتي الشيفر دافير ديالك يعني انت الا بغيتي تاوغمونتي لو شيفر دافير ديالك ولا بغيتي جونغ تبيع اكثر ها شنو جو تو بريكونيز ولا ها شنو جو تو ريكوموند ولا ها شنو كان جو تو كونساي دونك انا غادي نبارطاجي معكم ليكرون باش نشوفوا هاد لا ريكومونداسيون هاديه فوالا دونك بزاف ديال الدراري كيسون سي محمد اسكو ناريف افوار ليكرون خويا وي راه باينه مزيان تري تري بيان دونك علاش اختاريت ليكزامبل ديال داخله كلوب اوتيل سبا باسكو بزاف ديال الدراري اللي كيسولوني وهاد الدراري غالبا جايين من لايف هاشتاغ وغالبا جايين من عندك اسدي محمد دونك الاغلبيه كيكونوا جايين من عندك جو ريسوا انورميمون دو ميساج كيوصلوني لي ميساج بزاف ولكن شوي ديزولي ما كنقدرش نجاوب على كل شيء الله غالب فهمتي عندي اكثر من شي 400 ميساج نولي تما في لابواط ولكن والله الا بارفو ما كتقدرش تجاوب باسكو حتى حنا لا اله الا الله خدامين وعندنا دي كليون وعندنا حتى حنا دي زونغاجمون ودي شوز دونك المهم غروسو مودو عفاكم الدراري بلا ما نبقاو نطلبوا او ابخي هاد لو تيب دو ريكومونداسيون باسكو ما غاديش نقدر نصيفطهم لكم هنايا كاين كيكونوا دي شوز كونفيدونسيال ايتترا دونك حاول انك تاخذ دي سكرين شوت باش تخليهم عندك دونك انا غادي نعطيك ليكزامبل ديال لوتيلري باسكو بزاف ديال الدراري كيسولوني على كيفاش نبيع لوتيل كيفاش نبيع التوريزم حيت كيكونوا في مراكش ولا في اكادير ولا في دوطخ فيل اون لوكورونس فاس تطوان طنجه دونك بغا يبيع لا استراتيجي ديال لوتيل هذا هو علاش اختاريت اليوم انني بريزونطي لك كيفاش كنبريزونطيو اون ريكومونداسيون ديال لوتيل دونك ديما لا ريكومونداسيون خاصك تاتيري تفلاش هادشي علاش كنبداو بدي زيماج كبار وبدي تيتر etc. Campagne digitale, Dakhla Club, Hôtel Spa. Une campagne intitulée L'incroyable hôtel Dakhla Club. Donc, dis-moi que tu as attiré le titre parce que comme ça, tu attires son attention par rapport à ce que tu vas présenter. C'est très important le type de message.
كثر وتصاور سي امبورطون تدير لي فوتو بزاف ايتترا باسكو تو دون انفي انني نتبع لا بريزونطاسيون ديالك. هذا لو تروازيام سلايد لي بيرفورمانس اوتيليير او ماروك اون بروغريسيون. الوغ ايسي جي اسيي انني نريزومي لا سيتوياسيون تاع لو سيكتور داكتيفيتي. سي امبورطون انني نبدا بهذه القضيه هذه انني نفسر لك انني راني فاهم السيكتور داكتيفيتي ديالك. انا راني في السيكتور ديال التويز، ولا انا راني في السيكتور ديال ليكول، ولا انا راني في السيكتور ديال لا ميديسين، ولا انا راني في السيكتور ديال دونك سي امبورطون انني نشرح لك انني جو سوي دو دومين باسكو كون جو مامبوز tu vas me faire plus confiance غتثق فيا اكثر je vais me positionner en tant que expert في الدومين ديالك. هادشي علاش بديت بواحد الاخر على السيكتور داكتيفيتي. هنايا ابخي ما كنفسر له ودي بلي راني فاهم سيكتور داكتيفيتي كندخل في l'initiation تاع لو بوزوان جونغ ولا جو كومونس ا بريزونتي لو بوزوان. كنقول له ودي لا راه خاصك اaujourd'hui لا سيتوياسيون ديالك ها هي، ولا بغيتي تاميليوري ولا تيفولوي لا سيتوياسيون ديالك راه خاصك تدخل للديجيتال، العالم الديجيتال. علاش؟ باسكو سي امبورطون حيت هما لي ستاتيستيك لي ستاتيستيك. هاد لا تكنيك كتسمى لا تكنيك كاب. كاين سي اون تكنيك في لي تكنيك دو فونت معروفه بزاف. كاركتيرستيك، افونتاج، ايبروف. دونك تتقراو على هذه المساله، هذه لا تكنيك هذه. ابخي هنا كنبريزونتي له عاوتاني لا بروميس جونغ الا درنا الديجيتال ها شنو ها سكو جو تو برومي. دونك هادشي كيبقى غير هضره. هنا كنفسر له شويه لابروش ديالنا كيفاش غادي نديرو نخدمو او نيفو دو ديجيتال. الا خدمتي مع لاجونس ديالي كيفاش غادي نديرو نخدمو، جونغ شنو هما لي بريستاسيون اللي غنديرو وشنو هي لا استراتيجي اللي غنمشيو بها. هنا كنمشيو في كلكو ستاتيستيك ولا دي كونستا، وهنا كنفسر له لي زوبجيكتيف. كنقول له اودي نتايا الا بغيتي انا علاش كنبروبوزي عليك الديجيتال باسكو في الديجيتال لا كومبان اللي بغيت نديرها لك سي اون كومبان دونت لوبجيكتيف اي كري لو براند لوف جونغ انني نحبب الناس في داك لو برودوي ديالك élargir la communauté de la marque. Ça veut dire que la marque aujourd'hui elle a une communauté qu'elle doit développer. سمحوا لي لا بريزونطاسيون في هذه المساله هذه غتكون بالفرنسي، مي راه عندك لا فيديو tu peux faire play pause etc ou tu peux تعاود لها etc. anyway mais là je suis obligé de communiquer بالفرنسي في هذه لا بارتي هذه ديال les objectifs وكنعتذر encore une fois. Donc élargir la communauté de la marque parce que aujourd'hui كل برودوي في الماركتينغ ولا في هذا راه عنده une communauté. هذيك لا كوميونيتي خاصو ضروري يديفلوبيها ويفيديليزيها. يعني انت الا كان عندك مثلا اون لوكاسيون دو فواتور ولا هذيك لا لوكاسيون دو فواتور راه عندها واحد لي كليون ديالها، هذوك لي كليون خاصك جوج حوايج، خاصك ديفلوبيهم يعني تزيد من لو نومبر ديالهم، و ميم طون خاصك تفيديليزي بعدا هذوك اللي عندك. دونك باش تفيديليزيهم خاصك تكومونيكي معاهم، خاصك تبروبوزي عليهم تبروبوزي عليهم دي كونساي ولا دي زوفر ولا دي استوس ولا دي شوز qui peuvent qui vont les fidéliser ou les fédérer à ton produit. Et ça, c'est très très important. On va créer également de l'engagement ou de l'interaction avec la communauté. يعني خاصك هاد لا كوميونيتي تبدي تانتراجي معاك، تانتراجي معاك dans le sens où انت فاش مثلا غادي تبوستي اون اوفر ولا ماشي داك الاوفر غتبقى بزيرو لايك ولا بان لايك. هذا هو لا سيتوياسيون aujourd'hui ديال لا ماجوريتي ديال لي سوسيتي اللي كاينين في فيسبوك ولا اللي كاينين في انستغرام، سي كو كيبوستي شي حاجه ابخي حتى واحد ما كيعبر حتى واحد ما كيشوف كاع شنو كيدير. علاش؟ باسكو عنده ان بروبليم في الانتراكسيون ولا في لونغاجمون مع لا كوميونيتي. Donc غادي نشوفوا كيفاش غنحلوا هذا المشكل هذا. جينيري دي ليد باسكو aujourd'hui سي تري امبورطون اننا نفكروا لو كليون انه باغي يبيع. ما حنا ما جايينش باش نبيعوا لك الهضره، حنا جايين باش نبيعوا لك البرودوي ديالك. انت الا عندك اون ايكول ولا راه خاصني نعمر لك ليكول، ولا عندك اون لوكاسيون دو فواتور خاصني نكري لك طوموبيلاتك، ولا عندك ان سيت ويب اي كوميرس خاصني نبيع لك لي برودوي ديالك، ولا دونك n'importe quel secteur tu as besoin de générer des leads. هذوك لي ليد سي دي بروسبي اللي هما دي فورمولير دي جون كي سون انتريسي اللي خاصهم ضروري يعمروا داك لي فورمولير باش يدخلوا باش انت تعيط لهم وتقول لهم واش فوزيت انتريسي بار لو برودوي و ابري تكونفيرمي معاهم وتكونكريتيزي لا فونت ديالك. اي بيان سور كاين ان اوتر اوبجيكتيف اللي هو انفورمي. Alors, la langue, elle est très importante. D'abord, aujourd'hui, je veux te parler de le volet de la langue parce que خاصك تعرف بلا كل شركة وكيفاش كتكومونيكي. كل شركة وعندها لا لونغ ديالها، كل شركة عندها لا طوناليتي ديالها، يعني لا ميثود كيفاش كتكومونيكي مع لو بوبليك ديالها. غادي نعطيك ان اكزومبل تري سامبل. دخل لا باج ديال اورانج ولا باج ديال انوي، اورانج و انوي.
هذاك السيد اللي كيدير الكونتوني تما سميتو كونتنت ماناجر، هو اللي كيبرودويزي الكونتوني. وهذاك السيد اللي كيجاوب على لي كومونتير واللي كيجاوب على لي كيسيون ولا اللي كيجاوب على لي ميساج كيتسمى كوميونيتي ماناجر. داكور. الوغ هاد الناس اللي خدامين في اورانج اي سون ديفيرون على الناس اللي خدامين في انوي. لا ميثود كيفاش كيهضر معاك اي ديفيرونت. واحد كيستعمل واحد العربيه بوكو بلو اون فا دير سوتنو، واحد العربيه شويه فصحى، والاخر كيدرج معاك. وما كنقولكش شكون فيهم خايب وشكون فيهم زوين، باسكو بجوج زوينين وبجوج كيريسبكتيو لا لين ديال لا سوسيتي ديالهم. حيت اون سوسيتي كتختار لا طوناليتي ديالها وكتختار لو لونغاج ديالها، كتختار كيفاش كتعامل، كيفاش كتهضر مع لو بوبليك. انوي عربيه دارجه تو فاج كيجيك من الاخر، خويا بغيتي تروشارجي tu vas faire ça et ça et ça et ça. Par contre Orange الا بغيتيو تروشارجيو لو كود ريشارج ديالكم يمكن لكم انكم تدخلوا كذا. دونك لا طوناليتي ديال لي دو زونسين ولا لي دو مارك اي ديفيرونت او نيفو ديجيتال. وهذا هذه المساله اي تري امبورطون، باسكو فاش كتبغي تكومونيكي، فاش كتبغي تمشي عند ان كليون اللي غادي تصاوب له انت واحد لا استراتيجي ديجيتال، خاصك تنصحو كيفاش غيكومونيكي. الا كان مثلا شي واحد اللي كيسيبلي اللوكس ولا لو اوستوندينغ ولا كذا، غادي بتاتر تستعمل واحد لونغاج سوتونو سوا بالفرونسي سوا سينو غتمشي فواحد العربيه اللي كلاس سوتونو ايتترا. الا كنتي غادي عند واحد اللي كيبيع ا تو الموند مسيو تو الموند ايتترا، غادي تمشي بالدارجه. Tu as compris? Ça dépend. C'est un truc que tu peux négocier ou la discuter avec ton client. Donc هاد المساله ديال لا لونغ ولا ديال لا طوناليتي تاع لا لونغ اللي تري امبورطونت. هذا هو اللي غادي يبين لك كيفاش غتكتب لي بوست فيسبوك ainsi de suite ou les posts Instagram ainsi de suite. Donc دابا غنهضروا على المساله المهمه اللي هي شنو هي لا استراتيجي كو تو بروبوز على هاد لو كليون. هاد لوتيل بغا يكومونيكي، شنو هي لا استراتيجي اللي غادي يدير. دونك هنايا مشينا فواحد لا استراتيجي اللي كيسميوها لا استراتيجي دو لونطونوار ولا لا استراتيجي دو سويفي، اللي فيها ثلاثه ديال لي زيتاب. هاد لا سوسيتي غادي تكومونيكي في واحد لا استراتيجي على ثلاثه ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب اللي هي اكسبوز ولا اكسبوزي، سيكند ستيب اللي هي سوشيالايز ولا سوسياليزي، ولا ترويزيام ايتاب اللي هي انجاجي ولا انجيج. دونك اكسبوز سوشيالايز انجيج اللي هما هذا كتسمى لا استراتيجي دو لونطونوار اللي هي الفونل. داكور، الفونل pour les gens les anglophones. دونك هذه هي لا استراتيجي. هاد لا استراتيجي كتبدا بلا بروميير ايتاب اكسبوز هي انك تبريباري الكونتوني لهاد لوتيل. ما يمكنش لوتيل يكومونيكي هو ما عندوش لي فوتو، ما يمكنش لوتيل يكومونيكي هو ما عندوش اون فادير لي كومون يسابيل، ما عندوش ان كونتوني، ما عندوش دي بوست، ما عندوش اون فيديو، ما عنده والو وغيكومونيكي. سي با بوسيبل. دونك لا بروميير ايتاب اللي هي انني نكسبوزي لو كليون ديالي. لا لوكاسيون دو فواتور، ليكول، لوتيل، سي لا ميم شوز. جو دوا لي اكسبوزي، يعني جو دوا لور بريباري ان كونتوني que je vais poster sur la page Facebook ou Instagram. مازال ما بديناش كاع في السبونسورينغ. لا دوزيام ايتاب اللي هي سوشيالايز سوسياليزي، اللي هي لو فيت انني غادي نحاول ما امكن انني هاد لوتيل غادي نقلب على لي زوديونس ديالو ونبدا السبونسورينغ ديال هاد لوتيل في لي زوديونس. دونك هاد المساله حتى هي مهمه بزاف ديال انني كيفاش نسوسياليزي وكيفاش نقدر بيان سور كومون يسابيل جونغ نجيب له لي زوديونس اللي كيقلب عليهم. هذا هو اللي بغيت نقصد في هذه المساله. دونك المساله الثالثه اللي هي اونغاجي. دونك بيان سور انت فاش تبدا تسبونسوريزي غيكون عندك بزاف ديال لي زوديونس في فيسبوك وفي انستغرام، ولكن شكون هما لي زوديونس لي بلوز امبورطونط بور تو؟ شكون هما لي زوديونس اللي فريمون ils sont intéressés par le produit ديالك. دونك هذا هو الا بغيتي تقول هاد ليطاب هي سكيلينغ. فاش كنهضروا على راه فلان سكيلا، راه هي فلان اونغاجا لا كوميونيتي ديالو. يعني جاو قال لك ودي راه الا بغيتي كونكريتمون انك هاد لوديونس راه مزيانه، راه عجبتني، دونك اوتوماتيكمون غادي نسكيلي فيها باش نجيب لي كليون اكثر. حيت في المساله في ليطاب الثانيه ديال السوشيالايز كتشوف الناس ديال محمد قلت لك في المساله ديال السوشيالايز هنايا كنحاولوا ما امكن نقلبوا على لو ماكسيموم ديال لي زودينس، ولكن باغ لا سويت فاش كنلقاو لودينس برينسيبال كيبداو يوصلونا لي كوموند كنسكيلي على لي زاد سيت ولا كنسكيلي على لي هادشي راكم عارفينه باسكو كاع لي كور كيهضروا على هادشي، ولكن انا كنفسروا لك
un point de vue marketing, théoriquement, comment ça se passe. Mais je sais que techniquement, tu sais le faire. باسكو كلشي كيهضر على السكيلينغ وكلشي كيهضر على كيفاش تقسم لي زاد سيت وتمشي ب 5 دولار 5 دولار 5 دولار باغ اد سيت اتسيتيرا. ولكن ماشي كلشي كيقول لك بلا هادشي اللي كدير راه سميتو سميتو سوشيالايز والاخر راه سميتو انجيج. دونك اون فيت راه عندهم سميات au niveau digital. C'est tout ce que j'essaie de vous expliquer par ça. دونك باش نرجعوا لو كور ديالنا، هادو هما لي 3 زيتاب اللي كتمشي فيهم. هاد لا بروميير ايتاب تقريبا كدوز واحد 15 جور انك تبريباري الكونتنت، انك تبوستي ايتترا. ابخي كتبدا واحد ليتاب سوشيالايز اللي تقدر تمشي فيها على واحد 20 جور، ولو كليون خصو يفهم هاد الشيء وخصو يعرف شكو تو اون تران دو فير، وخصو يفهم انه خصو يعطيك الوقت باش يبدا يبانوا لي ريزالتس ايتترا. وإلا شرحتي له لا استراتيجي وقلتي له شنو غندير شنو غندير غيفهم وغيقتنع وما يبقاش يصدعك في الشهر الاول يبقى يقول لك لا خويا مازال ما دخلتش. تو كومبري؟ دونك سا سي امبورطون انك تشرح له هاد اللعيبه. دوك هما هنا كنفسر له اون غرو شاك ايتاب شنو غندير فيها. ليتاب الاول باش نستيمولي لانتيري كندير تو سكي براندينغ. دوك كنخدم بزاف على فيسبوك، على انستغرام، على الديسبلاي، على اليوتيوب الا كان عنده لا شين يوتيوب وعنده دي فيديو. وكنخدم بزاف على البراند كونتنت. في البراند كونتنت كنكريي سكون ابل اون لين ايديتوريال. هاد لا لين ايديتوريال كنقسمها على لا سيمين وكل نهار ولا كل يومين كنبوستي. بزاف ديال لي سوسيتي كيقولوا كيسولوني شحال خصنا نبوستي، ولا بزاف ديال الدراري كيقول لك شحال خصنا نديرو بوست باغ سيمين. Ça dépend. Ça dépend de beaucoup de choses. على لا كوميونيتي ديجا. بحال مثلا انا جو بو با مو بيرميتر اون كوميونيتي ديال ديكاتلون انها نبدا نبوستي لها مره في السيمانه وهي لا كوميونيتي قداش ولي جون اي سون افامي ا افوار دو كونتوني. دونك هاد لو تيب دو كوميونيتي خصك تعطيه الكونتوني كونسوميه. كيتايا، مرجان، ماروك تيليكوم، انوي اتسيتيرا، هادو سي دي كوميونيتي كبار. هاد لي كوميونيتي دغيا enfin ça veut dire ils sont on va dire gourmands en matière de contenu. Il faut que tu lui donnes du content. ولكن انت لوكاسيون دو فواتور عندك 3000 جيم في لاباج، ما يمكنش تبقى تبوستي شاك جور و سا نو سيغ ابسوليومون ا ريان انك تبقى تبوستي شاك جور. علاش غتبوستي شاك جور؟ تو فوا تروك. دونك هنايا ما تقدر تمشي في 2 بوست باغ سيمين، 3 بوست ماكسيموم باغ سيمين et tu es assez large dans ce type de planning. دونك هذا هو اللي كنقول لك ستيمولي لانتيري، وانك توجد واحد البلانينغ ايديتوريال ديالك اللي غتبدا تبوستي فيه. اثنين كنبوستي كذا، ماردي ميركودي كنبوستي كذا، فوندردي كنبوستي كذا، وانت كتمشي وكتريسبكتي هذاك لو بلانينغ ايديتوريال ديالك. وبتات غادي نرجعوا لهاد المساله هذه. دونك l'étape الثانيه اللي هي socialize. Donc d'abord je commence à informer les gens, je commence à chercher mes audiences et je commence à détecter وكندير لهم les call to action ديالهم bien sûr اللي هما soit commandés soit réservés etc. bien sûr كندير par la suite le fait انه ناناليزي لي دوني ونشوف شنو هما لي زوديونس اللي خدامين مزيان باش نقدر انني نسكيلي عليهم. لا troisième étape اللي هي الكونفرجن، كونفرتير، انجيج، اللي هو انني نوغمونتي لو نومبر دي كونفرسيون ونطلع الكونفرجنز ونطلع بيان سور لي ريزولتا ونسكيلي على لي اد سيت ديالي ونسكيلي على لي كومبان ديالي دون ان اوبجيكتيف دو كونفرتير. هنا كتهضر معايا على الشيفر دافير، شحال كنعطيك ديال البودجي وشحال كتجيب ليا ديال لي كوموند. كنعطيك مثلا 10000 درهم كتجيب ليا 1000 كوموند. دونك لو كو ديال لا كونفرسيون هي 10 ديال الدراهم. Je sais pas de domaine, on s'en fout, mais moi je te dis ça, grosso modo. Mais كل domaine وشحال الكو ديال الكونفرجن ديال الCPA ديال الكو باغ اكسيون. كاين ولا الكو باغ ليد مثلا في لوكا ديال لي زيكول ولا في لوكا ديال لي بروموتور ايموبيليي. لو ليد شحال كيتقام؟ حيت لو ليد في السوسيال الا كان كيبيع لي زابارتمون ديال ليكونوميك الديور ديال السكن الاقتصادي ماشي هو اللي كتبيع الفيلات. لو كو ديال لو ليد في السكن الاقتصادي راه يقدر يتقام لها ب 4 دراهم حتى ل 10 دراهم كاع. مي لو كو ديال لو ليد في كومون يسابيل في البريميوم اللي هو لي فيلا ولا لو اوستوندينغ اتسيتيرا راه تما سافا كوتي شار. سيدي محمد، اسكي هي دي كيسيون جوسكا ماتنون ولا نشوف الا كانوا دي كيسيون بالنسبه للخوت اللي عنده شي كيسيون يطرحها في كومونتير. انا غادي ناخذ لي كيسيون واخا. داكور دونك اوكي. نكمل المساله ديال البراند كونتنت. كمل كمل. دونك المساله ديال البراند كونتنت الدراري هذا هو اهم موضوع كاع كاين، هو البراند كونتنت. هو ريبوندر على كيسيون عندك ان كليون شنو خصك تبوستي له في لاباج فيسبوك ديالو، شنو خصك تبوستي له في لاباج انستغرام ديالو، شنو خصك تبوستي له في لاباج لينكدين ديالو. البراند كونتنت في العالم كامل اي باج في العالم كامل كاين فيها 4 ديال الانواع ديال كما يسابيل ديال لو كونتوني.
كنبان محمد اخويا وي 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 كتبان. دونك على كاميرا. لا لا مزيان راك واضح. اوكي شنو دابا اللي كيبان ليكرون انت ولا انت ما جول؟ لا يور فيس. اوكي I'm gonna hide my face. دير l'écran بارطاجي l'écran صبر هبط عليه. Excuse-moi. D'accord. C'est bon? مزيان وي. Parfait. Parfait. Donc, هنا بغيت en fait نفسر لك انه في استراتيجي ديال البراند كونتنت il faut absolument penser الاربعه ديال لي برودوي الاربعه ديال لي تيب دو كونتوني اللي هما البراند يوتيليتي الريل تايم ماركتينغ البراند انترتينمنت والبرودكت كوميونيكيشن. هاد الاربعه ديال لي فولي هما اللي اي باج في العالم كتكومونيكي عليهم باسكو سون تري امبورطون انك هادو هما لي تيب دو كونتوني اللي غادي تحتاج. شوف اي باج كما كانت كتكومونيكي على اربعه ديال الحوايج. اولا البراند يوتيليتي اللي هو غادي نفسروا كونكريتمون. البراند يوتيليتي هو دون موا اون ريزون بور لاكيل جو في لايكي ولا سويفر تا باج فيسبوك ولا طون كونت انستغرام. البراند يوتيليتي علاش غادي نستعمل لا باج فيس علاش غادي لايكي لا باج فيسبوك ديالك بور كيل ريزون. tu dois me donner une raison pour laquelle je vais liker ta page. Donc هنايا مثلا انت الا كانت لا باج ديال ديكاتلون مثلا كتعطي دي comment il s'appelle كتعطي des conseils ولا كتعطي باغ اكزومبل دي زاستوس ولا مثلا لاباج ديال كيتيا كتعطيك دي زيدي دو ديكوراسيون ولا لاباج ديال لافاشكيري اللي كتعطيك دي روسيت غراتويت ولا لاباج ديال مارجان ماركت اللي كتعطيك دي زوفر زوينين ولا كتعطيك دي زاستوس كيفاش تنقص من هذا ولا كيفاش هذا ولا مثلا لاباج ديال رونو اللي كتعطيك دي كونساي على كيفاش بروندر كومون بروندر سوان دو سا فواتور ولا لاباج دونك يا بوكو ديكزامبل. Il y a beaucoup d'exemples et tout ça c'est du brand utility. Le brand utility كتجاوب على la question ديال علاش بغيتيني لايكي لا باج فيسبوك ديالك. شنو هو لا تيماتيك اللي غتانتريسيني بها. دونك ça c'est du brand utility. دونك انا عطيتك بزاف ديال لي زيكزامبل. لوكاسيون دو فواتور خا دير لي كونساي ديال لا لوكاسيون دو فواتور، دير لي زاستوس ديال لي لوكاسيون دو فواتور، دير كيفاش نختار لا ميور فواتور بور ما لوكاسيون دو بور دون دو كونساي dans du contenu. C'est ce qu'on appelle également l'inbound marketing. L'inbound marketing, c'est donner aux gens une raison pour laquelle ils vont vous suivre et ils vont c'est-à-dire c'est toi qui attire l'attention du consommateur. Deuxième élément, le real-time marketing. Real-time marketing, il est très très important aussi. دونك لو ريل تايم ماركتينغ هو انك كتحاول تسيرفي على لا فاغ ولا انك كتحاول ما امكن انك جونغ كتبروفيتي من واحد ليفينمون اللي طاري. اكزامبل اوجوردي كان عندنا هذه المساله ديال كما يسابيل ديال لو كونفينمون ديال لا كورونا ايتترا. دونك بزاف ديال لي سوسيتي ولاو كي كومونيكيو على هذه المساله بزاف جونغ كيجيو كيقول لك اودي راه كورونا ايتترا دونك حاولوا تبقاو في الدار خليك في دارك ايتترا. اي سا سي تري تري امبورطون. سا سي تري امبورطون. هاد لابروش كتسمى لابروش ار اس او اللي هي واحد لابروش اللي كتحاول ما امكن اننا تعطينا دي سوسيتي اللي هما دي سوسيتي انغاجي في لا كوميونيتي اللي هو لا ريسبونسابيلتي سوسيتال دي انتربريز لا ريسبونسابيلتي سوسيتال دي انتربريز الار اس او. الار اس او يعني ان هاد لونتربريز عندها واحد لا ريسبونسابيلتي اونفير هذيك لا كوميونيتي ولا اونفير هذاك الناس. دونك خاصها تعطي دي كونساي على الناس تبقى في الكورون في الدار ايتترا. بحال مثلا الترامواي الا دخلتوا لاباج ديال الترامواي غابه راه كيعطي بزاف ديال لي كونساي كيقول لك حنا عقمنا لو ترام كيقول لك راه ها كيفاش ما تخالطش مع بنادم حاول ما امكن ما تعمروش ها لو نومبر ديال لي بلاص راه الاخر كيهز 40 بلاصه في الفاغون دونك يفو با ديباسي سا اكسيتيرا. دونك تو سا سي دي كونساي اللي كيعطيهم لك لوتيليزاتور لا مارك ولا لا سوسيتي. ولكن سا نومبيش كو ريل تايم ماركتينغ ماشي غير هذا الشيء. كاين فيه بزاف ديال الحوايج اخرين مثلا انك في العيد تسويت عيد مبارك سعيد لا كوميونيتي من تجي مثلا رمضان تو لور سويت عيد مبارك سعيد تاكtualiser les horaires ديالك en fonction du temps en fonction du programme en fonction du calendrier. Donc il y a beaucoup de choses qui peuvent rentrer dans le real time marketing. مثلا كاين ماتش ديال الرجاء والوداد وغتجي هيونداي وغتقول لهم اللي رجاوي يدير جيم واللي ودادي يدير قلب. دونك سا سي دو ريل تايم ماركتينغ.
كاين سيدي لو فولي الثالث اللي هو البراند انترتينمنت. البراند انترتينمنت اللي هي لو فات ان لاباج خاصها تكون فاني، خاصها تكون انتريسونت، خاصها تكون اتيرونت. ولا بغيتي لاباج تكون فاني واتيرونت واكروشونت و تو سكو تو فو، خاص او ماكسيموم تعطي واحد الكونتوني اللي غي اتيري لاتونسيون ديال لي جون. اكزومبل، البراند انترتينمنت تقدر تخدم مع لي انفلونسور، c'est du brand entertainment. Parce que les influenceurs aujourd'hui peuvent زعما te donner واحد la communauté كبيره وهما عندهم واحد quand même واحد البراند لوف اللي يقدروا يتاتاشا لا مارك ديالك انسي دو سويت. والمساله الثانيه انهم كيقدروا يبيعوا لك غابيدمون، يقدروا يبيعوا لك افيكاسمون. لي انفلونسeurs زعما صراحه سي ان تري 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 بون كانال. Aujourd'hui il faut en profiter. المساله ديال البراند انترتينمنت كاين دوطخ اكزومبل، بحال مثلا تعطي دي جو، دير دي جو فيسبوك سور لا باج فيسبوك ديالك. حتى هذا سي اون استوس اللي غادي تخلي لي جون انهم يتانتراساو لا باج ديالك. دونك كاين بزاف ديال لي استوس كيفاش دير البراند انترتينمنت في الباج فيسبوك ديالك وتخلي لي جون يتانتراجاو. وهذا البراند انترتينمنت هو اللي كيطلع لك لو نومبر ديال لي لايك ولي زانتيراكسيون في البوست فيسبوك ديالك بلا ما تسبونسوريزيه. هذا هو علاش بارفو كتلقى دي باج كي اون ريوسي. علاش؟ باسكو تو سامبلومون فاش كيدخل كتلقى فريمون بوكو دو جون qui sont intéressés par le contenu etc. بلا ما كيسبونسوريزي كتلقاهم لايكاو لا باج انسي دو سويت. دونك هذا هو اللي وي وي اكزاكتومون. الوغ هذا شوف، انا فاش كنمشي نخدم مع ان كليون محمد، اول حاجه كنديرها هي كان اوديتي لا باج فيسبوك وانستغرام ديالو ولو سيت ويب ديالو. كنبدا بلوديت. ما عمرك تمشي عند ان كليون انت ما عارف عليه والو، ما عمرك تدير هذه المساله. ضروري انك خاصك دابور انك تعرف تجمع لو ماكسيموم دانفورماسيون. دونك هذا هو علاش كتاناليزي بعد داك الشيء ديالو. وغالبا فاش كناناليزي اون اجونس كنلقى ولا ان سيت ويب ولا اون باج فيسبوك ديال شي سوسيتي واخا تكون كبيره، كنلقى مشكل في لو تو دانتيراكسيون. كنلقى مشكل كبير في لو تو دانتيراكسيون باسكو كتلقى لا باج فيها مليون ديال لي جيم ديال لي لايك وديال لي فولوور و10 ديال لي جيم على لي بوست. علاش؟ باسكو كيقول لك علاش عندكم لو تو ناقص، كيقول لك ما كنسبونسوريزيوش. ومن بعد وهذوك المليون فين مشاو؟ tu vois le truc. donc كاين ان بروبليم او نيفو دو كونتوني. من تلقى لو تو دانتيراكسيون ديالك طايح، عرف ان البراند انترتينمنت ديالك طايح. البراند انترتينمنت كيخليك انك تطلع لو تو دانتيراكسيون ديالك. يعني اخويا حاول تفكر، il faut réfléchir، il faut faire travailler sa matière grise. الا بغيتي يكون عندك ان تو دانتيراكسيون طالع في لاباج ديالك ولا باج فيسبوك ما تموتش، خاصك تعطي ان كونتوني اوريجينال. خاصك تفكر وتخرج حتى انت ان كونتوني اللي فريمون يفا اتيري لاتونسيون تاع لي جون. والكونتوني ما يكونش مكوبي ومحطوط في لي باج كاملين وانت تجي وتبوستيه حتى انت، باسكو تما كتزيد تقتل لاباج ديالك. خاصها تكون عندك واحد لا كرياتيفيتي. وكاين بزاف ديال لي زوتي اوجوردي اللي كيسهلوا لك. الا كان عندك ان ديزاينر راه طومي غادي يصاوب لك دي بوست بفوتوشوب ايتترا ولا دي غيف، ولا سينو غادي يصاوب لك دو لا فيديو موشن. ولكن الا ما كانش عندك ديزاينر راه كاين دوطخ اوتي بحال داك لوتي كانفا مثلا، ولا اللي كيعطيك بزاف ديال لي تمبليت غراتوي. ولا سينو تقدر تشوف فايفر، ولا سينو تقدر تعلمها لراسك. المهم ليسونسيال سي كو il faut absolument poster un contenu intéressant qui va augmenter le brand entertainment ou il va augmenter automatiquement le taux d'interaction ديال لي باج. دونك هادشي اللي بغيت نهضر. الاخر فولي هو البرودكت كوميونيكيشن. دونك شوف، كيتيا ولا مرجان لاش دايره هاد لاباج، ولا ديكاتلون دايرها باش تبيع. ولكن الا لاحظتوا في الاستراتيجي براند كونتنت، البرودكت كوميونيكيشن اللي هو الكوميونيكاسيون على البرودوي باش تبيعو، خليناها هي الاخرى. باسكو في الديجيتال وفي البراند كونتنت ما عمرك تحاول تبيع لواحد لو كليون ديريكتومون، سا سي فاتال. ما عمرك تدخل اون باج فيسبوك وتلقى كيتيا شري شري شري، ça c'est pas possible. Non, ne n'achète pas. Viens, je te donne du conseil, je te donne des jeux, je te fais du real time marketing, je vais t'intéresser, je vais te donner un bon contenu que tu vas consommer. Aide doucement et gentiment et indirectement, de temps en temps, je vais te dire tiens, il y a une offre. Mais ما عمري ما غنبقى نقول لك لا l'offre فلان فلانيه l'offre. Ça il faut pas faire, parce que si tu commences à
tuer les gens avec du product communication et de l'offre, tu vas tuer la page, غتولي une page de publicité. وما عمر فيسبوك وانستغرام نريكوموندي ان تكون عندك une page de publicité. لا باج ديالك ما خصهاش تكون عندك تكون une page de publicité، خصها تكون une page de conseil. De conseil. Il faut donner du conseil. Il faut orienter les gens. Il faut préconiser, il faut recommander un contenu intéressant, un contenu qui va attirer l'attention des gens. Par la suite, indirectement, de temps en temps, tu proposes du produit, là, de l'offre, etc. Donc, هذا هما les 4 volets, les amis, pour les gens qui veulent faire une stratégie brand content proposée à les entreprises. هادو هما 4 ديال les volets. ولا la marque ديالك مثلا انت عندك un site web e-commerce وبغيتي développer la page Facebook ديال le site web e-commerce ديالك، هذه هي la stratégie. Le brand utility. علاش غتلايكي la page Facebook. Real time marketing, le fait de surfer sur les vagues, ou là sur le fait d'utiliser le real time marketing dans le sens où on va profiter des événements qui se passent pour communiquer, parce que c'est ça ce qui va te créer du buzz. C'est ça ce qui va te créer du buzz. هو داك الريل تايم ماركتينغ. كاين بزاف ديال لي زيكزامبل ديال الريل تايم ماركتينغ، ما سي با لا بين انني نهضر. عطيت دي زيكزامبل ديال هيونداي، ولا لي زيكزامبل ديال تويوتا، ولا لي زيكزامبل ديال مارجان ماركت ايتترا. دونك كاين بزاف ديال لي زيكزامبل. كاين دو براند انترتينمنت اللي هو كري ان كونتوني فاني، كري ان كونتوني انتراكتيف، كري ان كونتوني اتيرون مع لو بوبليك. حتى هو اللي تري امبورطون. كاين البرودكت كوميونيكيشن اللي هو كومونيكي سور لي زوفر، وقلنا ديال المساله الثالثه. دونك هنايا كيفاش كنبروبوزيو لي زانفلونسور. هنايا كتمشي كنبروبوزي على لوتيل، ولا كنبروبوزي على سوسيتي دي زانفلونسور، نيغوسي معاهم، تشوف لي كاشي ديالهم. كاين بزاف ديال لي زانفلونسور كل واحد في دومين. حاول ما امكن الانفلونسور انك تبروبوزي اون فونكسيون مع لو كليون. ما يمكنش واحد الانفلونسور اللي خدام في السيكتور ديال لا كويزين، ولا كيدير الطبخ، ولا كدير كوما يسابيل، كدير روتيني اليومي، وانت تمشي وتبروبوزيها على واحد لا سوسيتي اللي كدير الكونساي في لا فورماسيون. سي با بوسيبل، سا ماتش با. دونك حاول ما امكن ان الانفلونسور يكون ادابتي. دونك ابخي باش ندوز ديريكتومون لي كانو داكيزيسيون، كنحاولوا ما امكن اننا نبروبوزيو على لو كليون بزاف ديال لي كانو داكيزيسيون، منهم فيسبوك، انستغرام، سناب شات، لينكدين، سيرش، ديسبلاي. كاين بزاف ديال لي كانو داكيزيسيون اللي نقدروا نبروبوزيوهم، واللي بيان سور لو سافا يفون انتريسي لو كليون. دونك اون غرو هذا هو اللي بغيت نفسر لك بالنسبه لهذه المساله هذه. كتشوف ناس دي محمد؟ نعم. D'accord. Donc c'est bon. D'abord, il n'y a que ma gueule. C'est bon? Avec plaisir. مرحبا. صراحة c'est une très très bonne question. هاد المسألة ديال البرايسينغ، خويا في المغرب ما تفهم والو. كاين دي انفلونسور اللي كيتخلوا فابور، جونغ كتمشي كتقول له خويا راه عندي واحد البرودوي، كيقول لك مرحبا خويا صيفطوا لي انا ندير لك لا بوبليسيتي غراتويتمون، نتعاون معاك. تي كومبري. وكاين اللي كيدير غير بالجيف واي، خدامين بالجيف واي، ولا كيخدم جونغ هو اون ميم طون باغي جونغ هو باغي يعاون لاباج ديالو، ولا لو كونت انستغرام ديالو. كيقول لك اخويا مثلا انت بغيتي دير اون بوبليسيتي ديال اوبو، غادي تمشي عند واحد الانفلونسور، غتعطيه غير التليفون ديال اوبو كادو، ولا جيف واي هو غادي يعطيه. دونك كتعاونوا انه يوغمونتي لا نوتوريتي تاع لاباج ديالو، او ميم طون هو كيدير لك لا بوبليسيتي، كيتسمى بلاسمون دو برودوي. وكاين دي انفلونسور اللي باش يدير لك لا بوبليسيتي ديال اوبو خصك ضروري دروا ديماج ايتترا ولو كاشي انسي دو سويت، سا كوت شير بارفوا. دونك ما كاينش ان بري فيكس كيبدا من 0 درهم وانت طالع حتى ل 200,000 درهم. كاين دي انفلونسور في المغرب اللي كيتخلصوا حتى ل 200,000 درهم عادي في العام ولا في الشهر ايتترا. دونك ما كاينش ان بري فيكس. حاول ما امكن انك تنيغوسي معاه. باش تنيغوسي مع ان انفلونسور اش غادي نقول لك، صعيبه. او ميم طون
C'est compliqué parce que c'est à la gueule du client, c'est au visage du client, c'est à la tête du client quoi. Genre كاين غادي يشوفك غادي يشير عليك بان بري حيت لا ماجوريتي ما عندهمش aujourd'hui ان ماناجر. كاين دو تيب دانفلونس، كاين دو تيب دو استراتيجي ديال لي انفلونسور. كاين الناس اللي كتمشي لي غران انفلونسور اللي كيجيبوا لها اللي عندها اون غروند كوميونيتي. N'importe quoi مثلا ISO par exemple, je sais pas, ou là Kautar Bamo par exemple, ou là c'est des gens اللي عندهم beaucoup de gens, beaucoup de gens dans la page. احنا دابا في الماركتينغ ديجيتال ما خاصناش نكريتيكو لي انفلونسور. حنا في الماركتينغ ديجيتال خاصنا نستعملوا لو كانال ديال لي انفلونسور باسكو حتى هو سي ان كانال بحال لي زوتر كانال. دونك نسالي هذيك الانفلونسور راه كتخربق وكذا، ما حتى واحد ما كيخربق، كلشي كيبيع لو برودوي ديالو وكلشي يقدر يبيع لك لو برودوي ديالك. دونك نتايا لو سول انديكاتور اللي تباز عليه هو لو تو دو كونفرسيون. Tu t'en fous من l'influenceur شنو كي بوستي وشنو كي بارطاجي، هذاك الشيء ماشي شغلك. انت ليسونسيال بور توا هو انك tu vas signer un contrat avec lui et tu vas utiliser les droits d'image ديالو باش يقدر يبيع لك يكوميرساليزي لك ويسبونسوريزي لك لو كونتوني ديالك. دونك انت كتبازا على لو كو دو كونفرسيون، شحال كيتقام لي هاد الانفلونسور. مثلا انا الانفلونسور كان جو دي نامبورت كو كنعطيه 5000 درهم وجاب لي 100 كوموند، دونك لا كوموند كتجيب لي كتقام ليا ب 20 درهم مثلا، tu vois le truc. دونك ولا ب 200 درهم. بون سي ان اكزومبل مي جوست بور فو دير كو لو بلوز امبورطون هو الانفلونسور واش كيجيب لك. الا ما كانش كيجيب لك دونك سي لو الا لا موفيز اودينس. دونك باش تخدم مع ان انفلونسور خصك تيستيه، وباش تيستيه خاصك تخدم تعطيه واحد لو برودوي ايتترا وتشوف لو ريزولتا ديالو اون فونكسيون دو جوجل اناليتيكس ولا بزاف ديال لي زوتي ديال التراكين. ما كاينش اخويا دي بري سبيسيفيك بور لي انفلونسور، كل انفلونسور شحال مي موينمون الي جو دي نابورت كوا جونغ سي لا majorité d'abord des les influenceurs c'est entre 5000 et 10 000 dirhams le placement de produits, genre c'est ça ce qui va se coûter, c'est ça ce qui va coûter. ou ça dépend واش غتسني معاه un contrat mensuel ولا غتسني معاه par action وفاش كتبغي تسني معاه الكونترا ولا même sans contrat برا فهمتي. tu peux t'es pas obligé de faire un contrat mais en tout cas فاش كتسني معاه هيتو راه كتفاهموا على لو نومبر ديال لي بوست، لو نومبر دي ستوري، لو نومبر دي هذا. دونك باش كتكون المساله واضحه ايتترا من الاول. وهذا هو ابخي. اللي ننصحك انك من تبغي تتعامل مع الانفلونسر حاول ما امكن تفافوريزي البورسونتاج، حاول ما امكن. الا قنعتيه انه يخدم معك باغ بورسونتاج سي طون ميو. الا عطيتيه مثلا واحد 20% ولا 25% من لا مارج ديال لو برودوي سي اون تري بون شوز باسكو داك الانفلونسر فوقاش ما محتاج الفلوس غادي يدخل باش يسبونسوريزي لك الكونتوني ديالك. دونك هذا هو لا استراتيجي ديال لي انفلونسر غروسو ميردو. ميردو لا لا بصح. Ouais. داكور. سمحوا لي ما كنتش كتسمعوا الصوت ديالي في الاول، كان مشى بون دابا راه مزيان. دونك هذه لا ريبونس. ويلي دابا كنت بديت كنقرا اسئله من التحت القضيه تعقدات، طلعوا دي كيستيون. Il y a beaucoup de questions, effectivement, c'est ce que je suis en train de voir. وي خذ لي كيستيون صلاح. Ouais, je vais essayer de. Please, هضر لينا على الميكرو-influenceur. Ok, هضرنا عليه. Je voudrais travailler dans un projet digital de l'admission de l'année suivante des écoles privées. Comment on va présenter le projet les écoles? Après, c'est très simple pour les écoles. Zama, c'est une stratégie qui est plus ou moins simple. Parce qu'aujourd'hui, il faut commencer par comprendre l'école. L'école, de quoi elle a besoin? Elle a besoin, les écoles supérieures, elle a besoin de bacheliers. هاد les bacheliers فين كاينين في الديجيتال. باش نمشي عند اون ايكول باش نقنعها انها تخدم في الديجيتال خاصني نقول لها بلا ودي راه ايكوت انا غادي نقدر نجيب لك لا كوميونيتي ولا لودونس تاع لي باشولي. سي اوسي سامبل كو سا. دونك هاد لا كوميونيتي ديال لي باشولي تلقاها في فيسبوك، انستغرام، ماسنجر، تلقاها في لي سيت ويب بحال قلامي بحال ليتوديون بحال بوست باك بحال يا بوكو دو سيت ويب قلامي قرايتي etc. Donc il y a vraiment beaucoup de sites web qui proposent aujourd'hui du contenu pour les bacheliers. Donc il faut vraiment orienter la stratégie vers l'acquisition des bacheliers, l'acquisition des leads de bacheliers. هاد ليد خاصك تقول للكليون انك غتجيب له دي ليد كاليفي. لي ليد كاليفي باش ليد كاليفي بوغ اون ايكول هو ان ليد اللي خصو يكون باشولي اللي يكون عمر الفورمولير واللي يكون انتريسي باغ ليكول. هذا هو ان ليد كاليفي بوغ اون ايكول privé. Mais sinon, la stratégie, c'est la même chose. C'est ce que je t'avais présenté pour le cas de l'hôtel. Tu ouvres le live, tu vas voir que c'est vraiment la même chose. Zida Sidi. Oh putain, il y a beaucoup de questions. On a déjà fait les influenceurs en France. On a Shona, Event, au Maroc. Je n'ai pas une idée.
تطلق لي. Ouais, khoya, les influenceurs, il y a aujourd'hui des agences qui sont spécialisées les influenceurs. Il y a des agences en France, il y a des agences au Maroc qui sont spécialisées les influenceurs. Que Shona Event Legal Tea خدمتي معاها, il est très connu, soit au Maroc, soit en France. Ils ont plein d'influenceurs. Meilleure stratégie de lancement d'un nouveau brand et d'une nouvelle marque. Alors, la stratégie que je l'ai présentée comme tout à l'heure, c'est une stratégie de suivi, c'est une stratégie de l'entonnoir. Mais كتصلح une nouvelle marque, كتصلح une marque qui existe déjà. Parce que elle part droit au but, le but de conversion. Par contre, il a une stratégie de, comment il s'appelle, une stratégie de lancement. Il a une nouvelle brand, une nouvelle marque, c'est la stratégie de lancement, il y a faire connaître, faire vendre, faire aimer. Donc tu commences par la notoriété, tu as le produit en tant que tel. Donc tu une grande opération de communication, elle a le produit, elle a le logo, mais tu ne les gens انهم يشريوه, mais tu تلعب على la marque. Le fait انك تخدم على la notoriété Mercedes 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 باش تلصق للناس Mercedes في le cerveau تاعهم, et automatiquement فاش يفكروا في voiture يفكروا في Mercedes. Maintenant tu veux lancer une nouvelle marque, il y a un site web e-commerce qui est spécialisé, allez je vais dire n'importe quoi, elle est spécialisée في les machines Nespresso, là, les machines à café. غنسميوه قهوه.ام. دونك غادي تبقى في لا استراتيجي ديال فيغ كونيتر, غتمشي في البراندينغ اللي هو في لا نوتوريتي ديال الفيسبوك, كتلعب على لابورت, تلعب على لا نوتوريتي تاع لا مارك قهوه.ام. Comme ça, moi, la prochaine fois quand je vais penser à acheter une machine à café, je vais penser automatiquement le site web ديال اللي هو قهوه.ام. Donc c'est ça en fait ce qu'on appelle une stratégie de lancement. Ça commence par faire connaître, تا كتباتي داك لا كوميونيتي تاعك وكتباتي داك ليماج دو مارك ديالك وديالك لا نوتوريتي تاع الاخر, tu t'assois avec la notoriété, عاد tu passes les étapes suivantes اللي هما les étapes de faire vendre, c'est-à-dire pour commercialiser, vendre le produit, parce que c'est ça le plus important pour toi, ou augmenter le chiffre d'affaires, augmenter le nombre des conversions, ou par la suite, tu vas travailler sur asseoir avec le brand love, ce qu'on appelle le brand love, à quel point les gens ils aiment ta marque. Genre, par exemple, aujourd'hui, Kita est une grande marque, c'est une marque qui est très connue, il doit absolument travailler sur le brand love. Tous les cas, tu brilles la marque Kita. Tu voulais que tu brilles le produit McDonald's. Tu crées le lien émotionnel mais à la marque. C'est ça ce que je vais t'expliquer par ça. Et alors là, c'est toute une stratégie qui s'appelle la stratégie de lancement. Peut-être dans un autre live, Inch'Allah, est-ce que vous avez un exemple de contrat? Bah oui, j'avais déjà Devis, partagé ce type contrat. de documents, les contrats. Les applications destinées aux médecins, je ne sais pas comment sponsoriser. Bah, il faut sponsoriser sur une application mobile pour les médecins. Il cibler les médecins. Qui fait sponsoriser une application mobile. Enfin, il y a les méthodes, mais les méthodes que je recommande, les races ou efficaces, هما Facebook Ads, تمشي البزنس مانجر وتختار l'objectif application mobile ou sponsoriser l'application ديالك, sponsoriser un genre en vidéo ou avec un call to action ديال انستالي كيصيفطك ديريكتومون للاب ستور ولا البلاي ستور, soit sinon Google Ads, تمشي لجوجل ادز وتلقى تما ديسبلاي سيرش يوتيوب وابليكاسيون يونيفرسال, تختار ابليكاسيون يونيفرسال وتسبونسوريزي لو كونتوني ديالك. دونك الراي ديالكم في الكورس ديال تي لوبيز اس ام ام ا, جو سي با فرانشمون, je l'ai jamais vu, je peux rien dire. Je voudrais travailler sur un projet digital de l'admission l'année suivante. déjà وبنا عليه. Donc أنا déjà خدمت مع les influenceurs, ok. Je voudrais travailler sur un projet digital, ok. Je voudrais travailler sur un projet digital. Transformation digitale des entreprises e-commerce, des idées pour une stratégie digitale. Est-ce que vous avez un exemple de contrat? Alors pour la recherche client, هضرنا على كيفاش نديروا لا بروسبكسيون ديال لي كليون. عاود غير شوف لو لايف من الاول غادي يبان لك. بريزونطاسيون شفناها. فاكتوراسيون, لا فاكتوراسيون شوف اللايف اللي قبل باسكو هضرت عليها دو ا زد. اونفوا دون بروبوزيسيون, هي هذه لا بروبوزيسيون اللي بارطاجيت معكم. ديفلوبي اون استراتيجي دو كونتوني, هضرت عليها دو ا زد. Donc, s'il y a d'autres questions, مرحبا. Sinon, صبر نشوف. Je voudrais travailler sur un projet digital. L'admission, bon, شفنا هذاك.
مع دي زانفلونس شفناها بزاف ديال الكيسيون كيتعاودوا دابا كنلقى راسي نقرا لي ميم كيسيون. لو كان كتبتوا لا كيسيون ديالكم غير مره واحده الله يهديكم. الصوت والو جو voudrais travailler sur un projet s'il vous plaît. انا بادي اون اجونس ديجيتال ماركتينغ بغيت نعرف باغ اكزومبل لا ريشيرش دو كليون بريزونطاسيون فاكتوراسيون envoi d'une proposition. هادشي تكلمنا عليه من قبل ولا لا صالح؟ Pas de problème. Donc voilà, en gros, c'est ça. Moi, je reçois en même temps des questions هنايا في Messenger. Euh, merci beaucoup. S'il vous plaît, indication là comme ممكن مرحبا. Donc, je reçois énormément de messages ici sur Messenger. اسمحوا لي الا ما جاوبتش على كل شيء والله vraiment je suis désolé. نحاول ان شاء الله مره اخرى عاوتاني نديروا un autre live. Donc, les questions que je reçois ici, Amina. Oui, وي كاين واحد المسألة اللي ما هضرناش عليها بتاتر اللي هي المسألة ديال لي سالير ولي ميتي. اaujourd'hui في الديجيتال كاين بزاف ديال لي ميتي والقضيه تبدلات بزاف باسكو شحال هادي كنا كنهضروا على دي جون ديبلومي اللي كيخدم في الماركتينغ ولا هذا. مي aujourd'hui صراحه pour accéder à ce type de compte ou là à ce type de profil t'es pas obligé d'avoir زعما une formation spécifique في الديجيتال. يعني يقدروا يكون عندك دي باز اتسيتيرا تاكسيدي لدي ميتي اللي هما البراند كونتنت ولا الكونتنت مانجر ولا الكوميونيتي مانجر ولا الترافيك مانجر ولا لي سالير ديالهم سا ديبون لاجونس. كاين دي بيتيت اجونس اللي غيعطيك ان بيتي سالير وكاين دي اجونس اللي غيعطيك دو غون سالير وكاين دي سوسيتي اللي غيعطيك دو سالير تا هما مزيانين. مي اون غرو لي سالير في الكوميونيتي مانجر اونتر 4000 درهم حتى 7000 درهم على حساب ليكسبيريونس وعلى حساب لا كونتيتي ديال الخدمه. الكونتنت مانجمنت راه سا ديبون على ليكسبيريونس ديال الكونتنت مانجر. سي ان بوست تري سونسيبل. سي ان بوست اللي فريمون خصو يكون تري سبيسيفيك. هاد لو كا ديال الكونتنت مانجر خصو يكون اوريجينال. سا عليا قرايته جو مون فو دو قرايته. خصو فريمون يكون اوريجينال في دماغه ويكون كيجيب دي زيدي كي سورت دو لو دي زيدي اوريجينال دي زيدي فريمون qui sont puissantes qui sont vraiment uniques quoi genre ديزيكزومبل tu vas على créer de la valeur ajoutée. هاد آه، الكونتنت مانجر نعم. امثله ديزيكزومبل على دي كونتنت مانجر ماشي بالسميه ولكن ديال دي باج اللي كتعرف. ما انا جو كوني بحال مثلا بون ما كنعرفوش اون بيرسون ولكن بحال مثلا اللي كان كيجيري ديكاتلون باغ اكزومبل لا باج ديال ديكاتلون. مهدي جو لوي بارلي تو تالور دايوغ قلت له راه كنت غادي نانفيتي ولكن نسيت والله الا نسيت باسكو ما كرهتش مهدي يطلع ديك معنا النهار شي نهار نجيبوه ديك النهار نجيبوه. اخويا محمد ويعاود لك ليكسبيريونس اللي اون ا فيكو مع ديكاتلون. كيفاش ديكاتلون الا كريي سيت كوميونيتي كيفاش الا كريي سو براند لوف. ديكاتلون ايزون ان كونتوني جوست اكستراوردينير ديما كنعطي به ليكزامبل. باقي ودايوغ انت شحال من معاهم؟ مره هضرنا عليه. باقي Et معاهم؟ franchement, ils ont un contenu très très original. Donc ils font beaucoup de real-time marketing, ils font beaucoup de suivi. Mais dès que tu as dit tout à l'heure, on s'est mis d'accord à l'importance de l'RSE de la période. Qui fait que les pages Facebook, les clients un contenu RSE, un contenu un contenu qui bien la solidarité. يبين يعطي دي كونساي على الكونفينمون يعطي. دوك هو tout à l'heure il m'avait montré واحد l'exemple de vidéo اللي خرجته ديكاتلون et ça c'est un vrai content manager. Donc il m'a montré واحد l'exemple extraordinaire. Donc ils ont filmé شوف راه لا سيتوياسيون تبدلات بزاف. شحال هادي في الماركتينغ كانوا كيجيبوا لي بودجي كبار باش يكريو دي كونتوني واعرين باش يتسبونسوريزو في الاخر كيشوفوهم 200,000 واحد. Aujourd'hui ديكاتلون باغ اكزومبل اليوم فيلماو واحد لي ستوري مع واحد السيده في دارها كدير لي زيكزارسيس دو سبور. هذاك الكونتوني انا جو غارونتي كو غيتشاف مينيموم واحد 500,000 فوا. Il n'a coûté 0 dirham, rien du tout. La nana, il a mis son téléphone, il est en train de faire des exercices, il est en train de montrer à la communauté comment faire des exercices. En même temps, il est en train de faire du brand utility. En même temps, il est en train de montrer, de faire du product communication parce qu'il est en train de montrer les produits, c'est un placement de produits, les produits de Decathlon. Ou en même temps, il est en train de promouvoir la marque et de développer le brand love. Et en même temps, il est en train de faire une action RSE. Parce que الناس جالسين في دارها في ديورهم et automatiquement il est en train de proposer du contenu donc utile quoi. Donc c'est ça ce que j'ai essayé de vous expliquer, c'est qu'aujourd'hui les marques ils sont obligées de partir sur ce type de concept là et de c'est-à-dire produire un contenu qui fait à la communauté.
هذا الشيء اللي بغيت نقول على هذه المساله ديال البراند كونتنت. دونك وي سي ان اليمون تري امبورطون في لاجونس. ولي صالير ديالو كيمشي من 6000 درهم حتى ل 15000 درهم كاع الا كان عندك ان بروفيل سينيور، باسكو فريمون سي هاد لي بروفيل قلال، هاد لي بروفيل قلال بزاف. خصو يكون كيهضر مزيان بالفرنسي ومزيان بالعربيه وي وبالدارجه، تو فوا التروك هذا خصو يكون فريمون معلم. وي دونك باسكو هادشي اللي كاين صلاح، وي هادشي اللي كاين. دونك بارك الله با فيك صلاح. اوكي شكرا تري بيان. جو بونس اخويا. اون اريت لا. جو سوي ديزولي ما غاديش نجاوب على كاع لي كيستيون، ولكن غادي نجمعهم ان شاء الله لو لايف الجاي، نديروا لو ماكسيموم دو كيستيون. هنا جي واحد اون سيكونتين دو كيستيون كو جو في تو كومونيكي سي محمد باش اللايف الجاي ان شاء الله. راه جو في لي نوتي كوم سا جو ريبون لا اللايف الجاي. جو سوي ديزولي ما نقدرش نجاوب على كلشي باسكو فوت دو طون، الى ديجا 20h30 والناس بدات كتعيا وهضرنا بزاف. سمحوا لي بزاف الا طولت عليكم، ديما كنطول عليكم في الهضره، ولكن لا اله الا الله. محبوب بون الجماهير حتى شي نهار il شوف. faut justement عافاكم اسيو تفيريفيو هاد لي زانفورماسيون اللي كنعطيكم، باسكو نقدر نكون غلط. وتانا راني جابخون شاك جور جيسي دابروندر لو ماكسيموم. دونك عافاكم لي زانفورماسيون اللي نعطيكم راه ماشي تنزيل منزل، راه سي ما كونسيبسيون دي شوز، سي انا كومون جو فوا لو ديجيتال، انا مون اكسبيريونس كومون جو لا فوا. نقدر نكون غلط، ونقدر دي زانفورماسيون خصهم يتفيريفياو. واقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم. ولا دي كونساي فهمتي، الواحد خصو يجلس في الدار وماكسيموم الدراري، باسكو هادشي ماشي لعب. en même temps il faut vraiment profiter de cette période باش الواحد يماكسيميزي لانفورماسيون، يماكسيميزي لي سوفت سكيلز ديالو، يماكسيميزي لو ديفلوبمون بيرسونيل ديالو، يدير واحد الوقفه مع الذات ديالو، يشوف راسو فين غادي. فهمتي، يشوف راسو واش الي دون لو بون شمان. باسكو بارفوا كنساو راسنا، tu vois c'est ça le problème، c'est que كتبقى في لو كوتيديان وي وكتنسى راسك، كتنسى فين باغي تمشي، وكتنسى لي زوبجيكتيف ديالك. دونك garder la motivation, garder l'ambition, mais surtout stay home. C'est très important de rester à la maison في هاد la période الدراري، باسكو فريمون وخصنا نوصيو الناس وخصنا نبارطاجيو هاد لانفورماسيون. وسورتو الا قدرنا نتعاونوا مع الناس، باسكو بزاف ديال الناس ils ont perdu leur emploi، بزاف ديال الناس ils ont perdu داك لو غامبان ديالهم ايتترا. دوكو خاصنا نحاولوا ما امكن اننا نتعاونوا مع الناس اللي عنده زعما اللي يقدر يعاون اون فامي دو فامي ايتترا، يحاول ما امكن انه يتعاون معهم. وسي محمد تبارك الله عليك، انت ديما كتبارطاجي هاد لو تيب دو كونتوني، وديما كتعطي هاد لي كونساي. خويا جو تو ريميرسي اونكور اون فوا. الله يحفظك خويا. واخا كتخلع بزاف على داك لي شيفر، ديما زائد 50 زائد 80. لا صافي دونك تحاول علينا شويه خويا، لا اله الا الله. حبست راه لا صلاح باسكو كاباسيتي. صافي دزنا هذيك ليطاب، حبستها لان كانت في الاول سيتي فولي، يعني داكشي كان فولي. الناس ما بغاوش يستوعبوا بانه حنا كنتمشاو في واحد لو ريتم اللي طالع بزاف. دابا صافي ما بقى ما يتزاد، الامور راه غاديه دو بير اون بير، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يلطف. وكما قال صلاح الله يجازيكم بخير، باش ما نبقاوش حنا ملاهين غير مع توسكي عاقه وفلوس ونساو. راه كاين جيران اللي ما بقاوش ما ياكلوا، كاينين الناس اللي فريمون راهم كيسوفريو. كل واحد فيكم راه كيعرف واحد المجموعه ديال الناس، وحتى الا ما كنتوش كتعرفوا وعندكم الاغلبيه ديالنا راه كاينين الحوانت عندنا في الدرب، سيروا للحانوت ويكون كونفيونس كتعرفوه، وقولوا الله يخليكم سولوه شكون هما الناس اللي عارفهم محتاجين، يعني فريمون ما فحالهمش وكيخلصوا بالكريدي. سولاجوهم، ضربوا لهم، خلصوا، عطاو له 300، شحال كيسالهم 200 300 درهم، عطاوه 300 درهم ويضرب على داك الكارني ديالهم، يرجعوا ازيرو باش يقدروا يتقداو مره اخرى. راه كاين الناس اللي عايشين بالكريدي مع الحانوت كيخلصوه من الشهر للشهر. دابا الا ما قدرش يخلصوا هذا الشهر ما يقدرش يمشي عنده مره اخرى وياخذ عليه حاجه اخرى. فحتى الا ما كنتوش كتعرفوا الناس ديريكتومون، سولوا مول الحانوت، راه مول الحانوت كيعرف كل شيء في الحومه، راه كيعرف الفقير وكيعرف الغني وكيعرف شكون اللي عنده واللي ما عندوش. دونك نتعاونوا شويه باش ندوزوا هذه المرحله، دوز بخير. والمسكين راه محتاجنا بزاف، اللي يقدر يعاون. تبارك الله عليكم شباب. خويا صلاح صافي بليزير، الله يحفظك ويحفظك ابنيه خويا، الله يجازيك بخير، بور لافيتاسيون. والله يرحم الوالدين حتى هما ويحفظهم من كل سوء. اش غادي نقول لكم، ان شاء الله رونديفو الخميس ان شاء الله. هاد المره نبقى غادي بلو ريتم ديال يومين، اون توكا انا غادي نحاول نمشي معكم بلو ريتم ديال 2 جور. نحاول نديرو لايف الخميس هذا ابري دومان اذا كتب الله. غادي ندير لانونس في الوقت اذا كان ممكن. سينو تبارك الله عليكم شباب. صلاح شكرا، الله يحفظك، السلام عليكم، ميرسي. الله يعاون. الله يعاون.